والسؤال الاسطوري اللي à chaque fois تعاودوه هو: ياسمين، كيفاش داويتي شعرك؟ كيفاش؟ parce que شفناه كان محروق اخر مره، كيفاش؟ سيلاني بيو، نقطة الى السطر. سيلاني بيو نستعمل فيه حتى وانا دايرة les extensions. كنت شاركت معكم هذاك النهار، حتى وانا دايرة les extensions نديرو هنا هكا، هنايا منا، ما نقيش الفوقه هنايا كاع، ما نقيش وانا ملاصقين les extensions في راسي، هنا برك. يعني نداوي les extensions وشعري ثاني. هذا 100% bio. انا اخترت هذا pour homme parce que قوي، قلت لكم باش نداوي الحريق اللي كان في شعري، وشفتوا كيفاش ولا شعري، واوش واوش واوش. يعني vraiment صراحة قلت لكم انا سيلاني بيو دائما او حقك، vraiment ما شاء الله ما شاء الله. انا دائما اللي يقول لي شعري.